قلت لكم وعدتكم انا l'émission اللي فما شكون طاح وما غير شمايت، معناتها باش نوريكم فيديو تشوفوه معنا، بعد نرجعوا نحكيو عليها tout de suite. هذا اسمع، هذا كان حصريا لينا احنا الصور هذيا، واحمد ربي ليا حصريا جات لنا. ما عنديش حتى مشكلة، je tombe tous les jours معناها normal. يا بنتي يزي مريم، خليها اسمعني، باش ناخذ لك شارك منها لحظة بس. ايا الو احلام. يا بنتي j'étais على اساس تفدليك معناتها هذايا، سامحني ليتيسيا بعد اذنك، تفضل جاوب، اني جايك مريم تقول لك كيفاش. J'étais en train de saluer des fans devant moi et j'arrivais pas à prendre la robe. ما normal انا كي je tombe. على العين على ما عنديش حتى مشكلة.